ثاني أصغر دولة في العالم، والبلد التي حدثت فيه مجازر من أفظع المجازر التي مرت على أوروبا، وأفقر دولة أوروبية بعد مولدوفا. أما العاصمة بريشتينا فلا يمكن أن تبهر زائرها لأنها الأقبح في أوروبا. كوسوفو دولة لا يتجاوز عمرها 14 سنة، شعبها ذو أغلبية مسلمة لكنه فاقد للهوية الدينية، فمعظم النساء لا يرتدين الحجاب ومعظم الرجال لا يصلون. دولة لا منازل فيها ولا نظافة ولا أطباء ولا حتى محاكم تحكم بين الناس، والنساء فيها يتعرضن لظلم كبير. هذا وغيره الكثير من الحقائق الغريبة التي سنتطرق إليها عن كوسوفو، البلد الذي يواجه شبح الحرب الآن بعد حشد صربيا قواتها على الحدود. اسم كوسوفو مشتق من اسم مكان صربي يعني مكان الطيور الشحرور، فقد كانت كوسوفو تابعة للإمبراطورية الصربية في العصور الوسطى، ليحكمها العثمانيون من منتصف القرن الخامس عشر إلى أوائل القرن العشرين، وهي الفترة التي نمت فيها أهمية الإسلام. في أوائل القرن العشرين تم دمج كوسوفو مع صربيا، وبحلول النصف الثاني من القرن فاق عدد الألبان ذوي الأصول المسلمة عدد الصرب الأرثوذكس الشرقيين، وكثيرا ما كانت التوترات العرقية تزعزع المنطقة، لتنال استقلالها من صربيا عام 2008 وتعترف بها الولايات المتحدة ومعظم أعضاء الاتحاد الأوروبي. إلا أن صربيا وروسيا وعددا كبيرا من الدول الأخرى لم تعترف بها أبدا. وبالنظر للافتقار لهذا الإجماع الدولي لم يتم قبول كوسوفو على الفور في الأمم المتحدة. حدود كوسوفو جبلية إلى حد كبير وتتميز بقمم حادة ووديان ضيقة. تقع جبال شار على طول الحدود الجنوبية مع مقدونيا الشمالية، بينما يقع جبل كوباونيك على طول الحدود الشمالية الشرقية مع صربيا. على الرغم من مساحتها الصغيرة، تتمتع كوسوفو بمجموعة متنوعة وغنية من النباتات، بما في ذلك حوالي 12 نوعاً توجد فقط في كوسوفو. لطالما كان اقتصاد كوسوفو واحداً من أفقر مناطق البلقان وأقلها نمواً، حيث اعتمد اقتصادها بشكل كبير على التحويلات المالية والمساعدات الخارجية. ولا تزال البطالة والفقر مشكلتين مستعصيتين، ففي السنوات التي أعقبت الاستقلال مباشرة كان حوالي خمسي القوى العاملة عاطلين عن العمل، وكان حوالي ثلث مواطني كوسوفو يعيشون تحت خط الفقر، وأدى ذلك إلى ظهور سوق سوداء كبيرة. والآن فإن التصنيع والصناعات الثانوية الأخرى تمثل ما يقرب من خمس الناتج المحلي الإجمالي، حيث تنتج كوسوفو مواد البناء والأغذية والمشروبات والجلود والآلات والأجهزة. كما أن لكوسوفو تاريخ طويل في إنتاج الحرف اليدوية، وتشمل التخريم الفضي والأعمال الخشبية والمنسوجات الصوفية والسجاد والسلع المنزلية المصنوعة من النحاس والطين. غالبية مسلمة لبلد علماني. في أوائل القرن 21 كان التركيب السكاني لكوسوفو يتكون من حوالي 9 أعشار من الألبان، وأقل من 10 سكان هم من الصرب، والباقي يتألف من البوشناق وهم مسلمو البوسنة، بالإضافة للشعوب المتجولة مثل الغجر والمصريين الذين يطلق عليهم اسم مصريو البلقان. واللغتان الألبانية والصربية هما الرسميتان في كوسوفو. تعرف كوسوفو على أنها مجتمع علماني، بالرغم من أن الغالبية العظمى من السكان هم من المسلمين، إلا أنه لا يوجد دين رسمي فيها، ولا يوجد التزام بتعاليم الدين الإسلامي، وذلك يعود إلى عقود من الحكم الشيوعي الذي أدى إلى ضعف الهوية الدينية. فالنساء المسلمات بشكل عام لا يرتدين الحجاب، وقد منعت وزارة التعليم في عام 2009 ارتداء الحجاب في المدارس. أما الصرب والغجر فهم من الأرثوذكس الشرقيين. يعيش أكثر من نصف سكان كوسوفو في المناطق الريفية،
وخاصة في القرى الصغيرة في السهول الوسطى والمنحدرات المنخفضة. ويتمتع المجتمع الكوسوفي التقليدي لكل من الألبان والصرب بتقاليد أبوية مهمة، حيث يعيش أفراد الأسرة في كثير من الأحيان معا في مجموعات كبيرة. كما نشأت العديد من الطقوس الموسمية في كوسوفو في العصور الوثنية، وتم دمج بعضها لاحقا مع الديانات الإسلامية والمسيحية، حيث يحرق كل من المسلمين والمسيحيين الأرثوذكس سجل عيد الميلاد عند وقت الانقلاب الشتوي. المدينة الأقبح في العالم. يعد سكان كوسوفو من بين السكان الأصغر سنا في أوروبا، فأكثر من 40% من السكان تقل أعمارهم عن 25 عاما، ويعتبر مواطنو كوسوفو هم ثاني أفقر سكان في أوروبا، حيث يعاني البلد من معدل بطالة يبلغ 33%، ولا يوجد ما يكفي من المساكن لجميع السكان، حيث أفاد 21.5% من الأسر بوجود شخصين أو أكثر في كل غرفة من المنزل. والنظافة تعتبر مشكلة كبيرة في البلاد، فمعظم الطبقات الاقتصادية الدنيا لا تصلها خدمات النظافة والصرف الصحي. يرافق ذلك وجود عدد قليل من الأطباء، والتي لا تزيد نسبتهم عن 2.2 طبيب لكل 1000 مواطن، وهو أقل بكثير من المتوسط الأوروبي البالغ 3.4. كما تتعرض العديد من النساء للعنف المنزلي، حيث أفادت حوالي 68% من النساء في كوسوفو أنهن تعرضن للعنف المنزلي، ويعود ذلك بسبب عدم وجود استجابة من الشرطة، إضافة إلى المحاكم المكتظة والمثقلة بالأعباء. فقد أظهرت أحدث التقارير الصادرة عن صندوق النقد الدولي أن المحاكم لديها 264,193 قضية معلقة بسبب هذه السلبيات الموجودة في كوسوفو، البلد الذي يعيش فيه حوالي 1,800,000 نسمة فقط. تم تصنيف العاصمة بريشتينا بأنها واحدة من أقبح العواصم الأوروبية، ويعتبر البعض أن هذا أهم ملمح يميز المدينة. ويعود سبب ذلك إلى شوارع المدينة المليئة بالأتربة والمباني الإسمنتية مربعة الشكل، التي شيدت على طراز أبنية العصر الشيوعي، حيث وصف لونلي بلانيت المرجع السياحي الأكبر حول العالم مدينة بريشتينا بأنها ليست أكثر مدينة يمكنك أن تصادفها وتبهجك من الناحية الجمالية. أما صحيفة بوستن جلوب فقد قالت إن هذه المدينة البلقانية ربما تكون أكثر عاصمة أوروبية قبحاً. فهل تعتقد أن بريشتينا قد تكون المدينة الأقبح في أوروبا؟ وهل ترغب بزيارتها يوماً ما؟ وللمزيد حول عادات الشعوب وتاريخ الدول، شاهد من هنا وثائقي تايوان.